بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات الأفاضل، اليوم سنكمل فيما ابتدأناه إن شاء الله تعالى في درس كتاب الداء والدواء لابن القيم رحمه الله تعالى. ثم نأخذ قوله رحمه الله: وبالجملة فالقرآن من أوله إلى آخره صريح في ترتيب الجزاء بالخير والشر والأحكام الكونية والأمرية على الأسباب، أي أن كل شيء له سبب. يعني إذا أردت أن تأخذ الأجر فاعمل الخير، وإذا الإنسان يقع في الإثم ويكون عليه إثم فيفعل الشر، فهذه أمور لا شك في أنها مجمع عليها بين الناس وفي الشرائع كلها، أن الإنسان الذي يفعل الخير يجد نتائجه سواء كان عند الناس أو عند الله قبل ذلك من الأجر والمثوبة إن تقبل منه. وأما وإن وقع في الحرام فعليه وزره، وأيضا الناس تكره ذلك في الغالب. ثم قال: بل ترتيب أحكام الدنيا والآخرة ومصالحها ومفاسدها على الأسباب والأعمال، ولا بد من كل شيء من أسباب. فإذا أردت أنت أن ترزق الذرية والأبناء فلا بد أن تتزوج وتنكح زوجتك. لا يصلح أن تتزوج وتضعها بقربك ثم لا تنكح، فإن هذا سبب جعله الله سبحانه وتعالى لترزق الذرية. فلا يصح أن يقول إن كان الله كتبه فإني سأرزق الذرية، وإن لم يكتبه فلن يرزق. ولكن الله سبحانه وتعالى كما كتب ذلك عنده سبحانه وتعالى كتب أيضا له أسباب، فلا بد أن الولد له سبب وهو النكاح والجماع، وكذلك الشبع سببه الأكل، والري سببه الشرب. فإذا شربت ماء رويت وارتويت، وإذا طعمت طعاما شبعت. فهذه كلها أسباب لا بد منها لتسير الحياة. ثم قال رحمه الله تعالى: ومن تفقه في هذه المسألة وتأملها حق التأمل انتفع بها غاية النفع، سينتفع بها نفعا عظيما، ولم يتكل على القدر جهلا منه وعجزا وتفريطا وإضاعة، فيكون توكله عجزا وعجزه توكلا. أي أنه إذا فهم أن هذه الأسباب لا بد منها لحصول هذه الأمور، فماذا سيفعل؟ سيتخذ الأسباب ويبتعد عن العجز والتفريط. فبعضهم يعصي الله سبحانه وتعالى وهو عاجز عن أن يكبح جماح شهوته ونفسه، فيقول أن الله كتب علي أن أعصيه، وأن الله كتب علي أن أفعله. ثم إذا كان في مصالح دنياه تجده يسارع في ذلك ويبتعد عما يضره.
فهو لا يرمي نفسه أو لا يطعن نفسه بخنجر أو سيف ليقتلها، لأنه يعلم أن في ذلك الضرر، ولا يقول أن الله كتب علي أن أموت بهذه الطريقة، فأنت لا تعلم في ذلك شيئا، فينبغي أن تتخذ الأسباب. ثم قال رحمه الله تعالى: بل الفقيه كل الفقه الذي يرد القدر بالقدر. فأنت ترد القدر بالقدر، أنت تعلم أن الله سبحانه وتعالى ما كتبه عليك سيكون، ولكن الدعاء يرد القدر. كيف يرده؟ يغيره، لأن الله سبحانه وتعالى كتب في الأزل في الكتاب في ما يكون لك أنه في اليوم الفلاني سيدعو الله سبحانه وتعالى عبدي سيدعوني ويسألني، فأصرف عنه هذا الشر أو أصرف عنه هذا الأمر. وهذه أقدار مقدورة، فالإنسان يدفع القدر بالقدر، وهذا من السنن الكونية التي جعلها الله سبحانه وتعالى تكون في هذه الدنيا. وقال رحمه الله: ويدفع القدر كما قال يرد القدر بالقدر، ويدفع القدر بالقدر، ويعارض القدر بالقدر. بل لا يمكن الإنسان أن يعيش إلا بذلك، فإن الجوع والعطش والبرد وأنواع المخاوف والمحاذير هي من القدر، والخلق كلهم ساعون في دفع هذا القدر بالقدر. انظر الآن إلى هذه الأمثلة التي يضربها رحمه الله تعالى لإثبات هذه المسألة المهمة التي قد يقع فيها كثير من الناس، إما بجهلهم أو تفريطهم أو بحمقهم، وهي مسألة دفع الجوع والعطش والبرد وأنواع المخاوف. لماذا؟ هذه الآن أشياء قدرها الله سبحانه وتعالى، قدر لك في هذه الدنيا أن تجوع، وقدر لك أن تدفع هذا الجوع بماذا؟ بالأكل، والعطش بالشرب، فترد القدر بالقدر. وهذا أمر مجمع عليه بين الناس، وأمر فإذا خاف المرء من شيء هرب منه، فإن الخوف قدر عليه، والهرب منه كذلك يفر بالقدر من القدر. وكما ورد عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه حينما ذهب إلى طاعون عمواس، حينما مات رحمه الله تعالى ورضي عنه أبو عبيدة بن الجراح في طاعون عمواس، وكان رضي الله عنه عمر بن الخطاب ومعه نفر من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم قد قصدوا الشام، ففي الطريق أدركوهم وقالوا لهم: يا أمير المؤمنين، إن هناك مرض كذا وكذا، وباء عما، فارجع. فبعد التشاور مع الصحابة رضي الله عنهم قرر أن يرجع، فقال له أحدهم: أتفر من قدر الله؟ قال: سبحان الله، أفر من قدر الله إلى قدر الله، أو كما قال رحمه الله ورضي عنه، يفر من قدر الله إلى قدر الله. فهو الآن يخشى من المرض، والنبي صلى الله عليه وسلم أمر ووجه وقال: أنك إذا وجدتم الوباء بأرض قوم فلا تدخلوه، وإن كنتم فيه فلا تخرجوا منه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وهذا من قدر الله، أنك إذا وجدت البلاء في أرض أن لا تدخل هذا البلد حتى لا تصاب، وإن كنت في الداخل فلا تخرج حتى لا تنشر العدوى للناس. وهذا أمر بقدر الله لتجتنب قدر الله سبحانه وتعالى، وهذا أمر معلوم. ثم قال رحمه الله تعالى: وهكذا من وفقه الله وألهمه رشده يدفع قدر العقوبة الأخروية بقدر التوبة والإيمان والأعمال الصالحة.
فأنت الآن الله سبحانه وتعالى قدر الأعمال هنا سواء كانت عصيانا أو طاعة، فأنت الآن تخاف أن تعاقب في الآخرة بالنار أو غضب الله جل جلاله، فماذا تفعل؟ فترد ذلك القدر بالإيمان بالله سبحانه وتعالى والتوبة إليه والأعمال الصالحة والصدقة والصلاة والصوم وغير ذلك من الأعمال الصالحات التي تنجيك من عذاب الله سبحانه وتعالى. والذي يخالف هذه الأوامر ويقع فيها فإنه يقع في العقوبة عياذا بالله. ثم قال رحمه الله تعالى: فهذا وزان القدر المخوف في الدنيا وما يضاده سواء فرب الدارين واحد سبحانه وتعالى، وحكمته واحدة لا يناقض بعضها بعضا ولا يبطل بعضها بعضا. فهذه المسألة من أشرف المسائل لمن عرف قدرها ورعاها حق رعايتها، والله المستعان. ثم قال رحمه الله تعالى: لكن يبقى عليه أمران بهما تتم سعادته وفلاحه. ما هذين الأمرين؟ قال: أحدهما يعرف تفاصيل أسباب الشر والخير وتكون له بصيرة في ذلك بما يشاهده في العالم وما جربه في نفسه وغيره وما سمعه في أخبار الأمم قديما وحديثا. أن تعرف الشر ومكامنه وأسبابه فتتجنبه، كما قال قائلهم: عرفت الشر لا للشر لكن لتوقيه، ومن لا يعرف الخير من الشر يوشك أن يقع فيه. فأنت تعرف الشر وتعرف أخبار الأمم السابقة وما وقعت فيه لتتجنب تلك الأمور التي فعلوها. فأنت حينما تسأل الناس الآن إن أردت أن تسافر إلى بلد ما، فتذهب تسأل من له خبر عن ذلك البلد، من يعرف ذلك البلد، من ذهب إليه أو من عاش فيه، كيف أفعل، كيف أتجنب المشاكل، وما هي تلك القوانين التي بذلك البلد، وكيف آخذ الشيء الفلاني، وأين أسكن، وأين الأحياء الجيدة التي بعيدة عن أهل الشر أو بعيدة عن أماكن الخنا والفجور وغير ذلك. ثم قال: ومن أنفع ما في ذلك تدبر القرآن، فإنه كفيل بذلك على أكمل الوجه، وفيه أسباب الخير والشر جميعا مفصلة مبينة. الله جل وعلا قص علينا القصص، كذلك نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. ثم وقال سبحانه وتعالى في آية أخرى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. هذه القصص، وتجد أن كتاب الله سبحانه وتعالى ما يقارب ثلثه أو أكثر من ذلك يقص علينا الله جل وعلا قصص الأمم السابقة وما حصل لهم، وكيف أن الأنبياء أتوهم وحذروهم وأنذروهم ووجهوهم ووعظوهم وخوفوهم بالله، فكيف عصوا وكيف عوقبوا، والذين أطاعوا كيف وجدوا الخير والفوز والفلاح. فهذه عبرة وعظة، ولهذا السبب يجعلنا هذا الأمر نتدبر كتاب الله سبحانه وتعالى. وما أهمية تدبر كتاب الله؟ فالله جل وعلا لم ينزل هذا القرآن لمجرد البركة يقرأه الناس للتبرك، ولكن تجد منه البركة وتجد منه العلم الدنيوي والأخروي والسياسي
والتشريعي، وكل الأمور تجدها في كتاب الله سبحانه وتعالى، كما قال الله سبحانه وتعالى: ما فرطنا في الكتاب من شيء. ثم قال رحمه الله تعالى: ثم السنة فإنها شقيقة القرآن، وهي الوحي الثاني، ومن صرف إليهما عنايته اكتفى بهما عن غيرهما، وهما يريانك الخير والشر وأسبابهما، حتى كأنك تعاين ذلك عيانا. الكتاب والسنة فيهما الهدى والنور، كما قال عليه الصلاة والسلام: تركت فيكم كتاب الله وسنة، تركت فيكم ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنتي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فهذين الأمرين إن تمسك بهما المرء لن يضل أبدا، سيجد الهدى والنور. وكل ما ضل امرؤ في هذه الأزمنة، وكل ما ضل المسلمون عن وأسباب ضلالهم، هو تركهما لكتاب الله جل وعلا وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم، وطلب الهدى في غير ذلك، طلب الهدى في شرائع الناس، في حكم الناس، وترك حكم الله جل وعلا وحكم رسوله وتعليمه علله وآدابه وأخلاقه وقصصه ووعظه وعبره، كل هذا موجود في كتاب الله. ثم قال رحمه الله تعالى: وفي سنة نبيه كذلك، فإن السنة جاءت مفسرة لكتاب الله تبارك وتعالى، أو تنزل أحيانا حكما لم ينزل في كتاب الله سبحانه وتعالى. ومن أمثلة ذلك أوقات الصلوات أو عدد الصلاة. الله جل وعلا أمرنا أن نصلي: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وقال جل وعلا: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولكن كم نصلي؟ كم الفجر؟ أو ما هي أوقاتها؟ وكم عدد الصلوات؟ وكم ركعة نصلي؟ كل هذا ورد في سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. ثم قال: وبعد ذلك إذا تأملت أخبار الأمم وأيام الله في أهل طاعته وأهل معصيته، طابق ذلك ما علمته من القرآن والسنة، ورأيته بتفاصيل ما أخبر الله به ووعد به، وعلمت من آياته في الآفاق وما يدلك على القرآن حق. هذه القصص التي تقرأها في كتاب الله سبحانه وتعالى، وهذه الأمور التي أنت تراها في هذا الكتاب، تجده موجودا لو تأملنا في هذه الأزمنة. تجد سنن الله سبحانه وتعالى لمن ضل عن طريقي: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. فمن يضل عن الطريق ترى سنن الله سبحانه وتعالى وما زلنا نرى. وكما قال الله سبحانه وتعالى: سيريكم آياته في الآفاق وفي أنفسكم حتى يتبين لكم أنه الحق. وهذه القصص التي تراها وتسمعها من أمم السابقين: عاد وهود وثمود وقوم نوح وقوم إبراهيم وقوم لوط وغيرهم من الأمم، كما قال الله سبحانه وتعالى: منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. فالذين قصهم الله سبحانه وتعالى علينا في كتابه نتراءى أمثلتها في الدنيا تحصل أمام ناظرينا، فهذا يقول قائل أنه يزعم أنه الله، وهذا يكفر بالله، وهذا يلحد بالله. وهكذا كانت الأمم. وقالوا في كتاب الله: أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وتجد من الناس من يقول ذلك وينكر وجود الله، وينكر أن هذا العالم خلق صدفة، أو كما يقولون: تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. وهذا الذي قالوه السابقين، كما قالوا: إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين.
ليس هذه مجرد حياة نعيشها ثم إذا متنا فنينا وانتهت هذه الأمور على هذا الشيء. وهذا كله كما قال الله سبحانه وتعالى: وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم، لأن الفطرة تدلك على أن هناك شيئا بعد الموت، على أن هناك حساب وعقاب بعد الموت. ولكن أحيانا قد يعاند المرء، وأحيانا قد يضل المرء ولا يهتدي لجهله وبعده عن الله سبحانه وتعالى. فلا بد للمرء أن يهتدي بهدى الله، وخاصة المسلم الذي يسمع ويعي كلام الله سبحانه وتعالى لا بد أن يحاول قراءة كتاب الله وفهمه وما فيه من العجائب والقصص والعبرة، وأن هذا القرآن لم يرد لمجرد قراءته في المآتم والموالد وغيرها للبركة، ثم إذا ذهبنا وخرجنا أعرضنا عن كتاب الله عياذا بالله، كما قال الله جل وعلا على لسان رسوله صلى الله عليه وسلم: وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. اتخذوا هذا القرآن هجروه. قال أهل العلم: هجرانه يكون بهجر قراءته، وهجر العمل به، وهجر الاهتداء به، وهجر تعلمه، ومعرفة أحكامه، كل هذه من هجره. كثير من الناس في هذه الأزمنة إلا ما رحم ربي أعرضوا عن كتاب الله واستبدلوا ذلك ربما بكتب الفلسفة وكتب غير ذلك، أو باللهو واللعب والبعد، فيجي يمر عليه الشهر والشهرين والثلاثة ولا يقرأ إلا ما يصلي به في صلاته إن كان يصلي، وإن كان لا يصلي فلا يقرأ الآيات ربما لسنين وهو لم يقرأ آية واحدة. وهذا حرمان أيما حرمان، حرمان أيما حرمان. أحيانا ربما يرى الإنسان العقوبة في أن يبعده الله سبحانه وتعالى عنه، يعاقبه الله سبحانه وتعالى، يكون على معصية وعلى كذا وكذا، ويرى النعمة التي لديه من مال وخير ويظن أن الله يحبه، كما قال قارون: إنما أوتيته على علم عندي. وما درى هذا المسكين أن الله سبحانه وتعالى يعاقبه بالبعد عنه. فالمرء إذا ابتعد عن الله وقسى قلبه لا يجد السكينة ولا يجد الهدوء. والله ثم والله أن المرأة لا يجد السكينة والهدوء إلا في ذات الله سبحانه وتعالى، إلا في التوجه إلى الله في الصلاة. تقول إحدى المهتديات ممن أسلمنا بعد ضلال طويل، تقول: رأيت مرة كنت عند زميلتي أو صديقتي في بيتها وكنا نتسامر، فبعد ذلك قالت: سأقوم لأؤدي الصلاة، فقامت لتصلي، فرأيتها تفعل الحركات فتعجبت منها، ثم تقول: قمت فوقفت بالقرب منها فجعلت أقلدها، ثم تقول: حينما سجدت وجدت أني كثير من الهموم تزول عني، وأني أشعر براحة غريبة عجيبة لم أشعر بها من قبل. وهي كافرة لا تزال لم تسلم. فانظر حينما تسجد أيها العبد لله، حينما تسجد لله سبحانه وتعالى بين يديه، والله إنك لتجد من الهموم التي كانت عندك تزول. وإذا أحس المرء بضيق في نفسه وغفلة وعذاب يذهب يركع ركعتين فيصلي ويسجد ويبكي بين يدي الله جل جلاله، فسيجد من الراحة التي لا تعطيه إياها أي أدوية الدنيا. فهذه مسائل ينبغي أن يتأملها المرء ويحرص على فعلها عبادة وتقوى لله سبحانه وتعالى. ثم قال رحمه الله تعالى:
وأن الرسول حق وأن الله ينجز وعده لا محالة. إياك أن تشك في وعد الله سبحانه وتعالى. فهؤلاء الملحدون الجاحدون للآخرة الجاحدون لوجود الله يقولون لك أنت تؤمن بإله واحد. نعم، طيب أين هو؟ هل تراه؟ هل تحسه؟ هل يقول لك؟ تقول له لا، ولكني أرى آياتي في كل شيء، في نفسي، في بصري، في سمعي، في حركة يدي، في جوعي، في شبعي، في كل شأني. يقول أنا لا أؤمن إلا بما أراه. فإذا سألته هل إذا طعنت بسكين أو ضربت بعصاة تتألم؟ يقول لك نعم أتألم. تقول له وما هو الألم؟ هل ترى الألم؟ يقول لك لا أراه. إذن كيف تؤمن بشيء لا تراه؟ وهذه من التناقضات التي تكون عند أهل الضلال وعند من يجحدون، لأنه ليس كل شيء تؤمن به يجب أن تراه. فالله سبحانه وتعالى نؤمن به وسنراه في الآخرة إن كنا مؤمنين، وهذا حق يقين. ونحن نؤمن برسول الله صلى الله عليه وسلم ولم نره، ولكن أخبرنا عنه فصدقنا من أخبرنا عنه، وهذا كتاب الله بين أيدينا وهذه سنته عليه الصلاة والسلام، وهكذا الدنيا. ثم قال فالتاريخ تفصيل لجزئيات ما عرفنا الله ورسوله به من الأسباب الكلية للخير والشر. ثم يقول الأمر الثاني، ذكرنا أن هناك أمرين. الأمر الأول قراءة التاريخ ومعرفة أسباب الشر والخير. الثاني أن يحذر مغالطة نفسه على هذه الأسباب، وهذا من أهم الأمور. فإن العبد يعرف أن المعصية والغفلة من الأسباب المضرة له في دنياه وآخرته، ولا بد لا يتعاند الإنسان مع نفسه ويحاول أن يكذب هذا الواقع. المعصية سبب للعقاب لا شك في ذلك، سواء عقوبة دنيوية أو عقوبة أخروية إن لم يغفر الله سبحانه وتعالى للمرء. فإن العبد يعرف أن المعصية والغفلة من الأسباب المضرة له في دنياه وآخرته ولا بد، ولكن تغالطه نفسه بالاتكال على عفو ربه. يعني يقول لك نعم إن الله غفور رحيم. يقول لك لا تحجر واسعا يا أخي، لا تضيق الناس، لا تخوف الناس. سبحان الله. جاء رجل إلى الحسن البصري فقال يا أبا عبد الله أو يا حسن، قال إنا نجلس مع أناس يخوفوننا، يعني أنهم يذكرهم دائما بالآخرة ويخوفوهم من عقاب الله سبحانه وتعالى. فقال أن تجلس مع قوم يخوفونك حتى تأمن خير من أن تجلس مع قوم يؤمنونك حتى تخاف، أو كما قال رحمه الله تعالى. فهذه من الأسباب أن لا تغالط نفسك. ينبغي أن تعيش في هذه الدنيا بين الخوف والرجاء. لا شك أن الله سبحانه وتعالى غفور رحيم، ولكن اعلم علم اليقين أن الله سبحانه وتعالى شديد العقاب. اعلموا أن الله غفور رحيم وأن الله شديد العقاب. أو هذه آيات الله سبحانه وتعالى في كتابه. ثم قال فالإنسان أحيانا يتكل بأن الله غفور رحيم، وأحيانا يتكل بالتسويف بالتوبة. يقول إن شاء الله أتوب، غدا أتوب، بعد غد، إذا كبرت. الشاب يقول إذا كبرت. أو يقول لك الآن أحيانا أن هذا لا تضيق عليه يا أخي، فإن هذا لا يزال صغيرا، فإذا كبر تاب، فإنك أنت كنت شاب. سبحان الله. أليس الله تبارك وتعالى
يكتب عليه من يوم أن يبلغ سن 15 إذا بلغ البلوغ، وفي أعلى حد هو سن 15. أليس هذه الفترة التي تسمى فترة المراهقة وصغير ويعصي الله أليست هذه يكتب الله عليه؟ يبدأ الآن الملكان يكتبان عليه الحسنات والسيئات. إذن هو في موطن ينبغي أن يتقي الله فيه ويعرف الحق من الباطل. ثم قال رحمه الله: وبالاستغفار باللسان تارة، يعني أنه يستغفر بلسانه، يفعل. تجدهم أحيانا مثلا تجد بعض الناس في المجلس الواحد يغتابون، يفعلون، يستهزئون بالكتاب، يستهزئون بالسنة، ثم يقول أستغفر الله، وهو لا يعني أصلا الاستغفار، إنما لسان تعود على هذا القول بغير حضور قلب وبغير نية الاستغفار، وهذا لا ينفع. ثم قال: وبفعل المندوبات تارة، أحيانا يفعل المنكرات ثم يصلي ركعتين أو يفعل كذا ثم يظن أن الله سيغفر له. لا شك أن الله يغفر، ولكن لا بد أن تتوفر الأسباب. وقال رحمه الله تعالى: وبالعلم تارة، وبالاحتجاج بالقدر تارة. هذه الأسباب التي يتحاج بها أو يغالط بها نفسه. وبالاحتجاج بالقدر تارة، كما ذكرنا أن الله قدر عليه. ثم يقول: وبالاحتجاج بالأشباه والنظراء تارة، وبالاقتداء بالأكابر تارة أخرى، أي أن هذا أمر وجدنا عليه آباءنا، وأن ثم لما تقول أنت الآن لبعض الناس أن هذا لا يجوز ولم يشرعه، يقول لك سبحان الله، هل آباءنا أو أنت علمت أكثر مما علمه آباؤنا؟ وهذا من الباطل الذي كانت تحتج به قريش على رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما أتاهم بالهدى. يقولون ماذا؟ يقولون إنك جئت بما لم يأتي به آباءنا، أنت الآن تسفه آباءنا وتحقرهم وتستصغرهم وتظن أنك خير من آبائنا. سبحان الله، وما المانع؟ وهل آباؤنا مقدسون؟ لا قدسية لأحد إلا لهذا الكتاب ولهذه السنة ولهذا الرسول صلى الله عليه وسلم، فما وجدنا فيهما عملنا به، وما لم نجده لم نعمل به. فالقدسية لهذا الدين ولهذا الشرع، فلا بد أن يتعلم المرء هذه الأمور وأن يكون على أمر الله سبحانه وتعالى. وهكذا نكون وصلنا إلى نهاية حلقة هذا الأسبوع. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا بما نقول، وأن يجعل ذلك في موازين حسناتنا، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والقلب يذوب بشكواه، ودموع الذنب تبلله، والجمد يعاود لهواه. الله